انت شوف معايا تبارك الله غير الباب ديال الدخلة كيفاش داير، يعني راه خدمة نقية، ثمن جد جد مناسب. عندنا appartement بقات في ال deuxième étage، هي الوحيدة اللي بقات. ال première تباعت، السفليه تباعت، l'entrée كانت هي هادي. voilà، على l'entrée على اليمين كاين صالون، صالون اللي كبير تبارك الله، بلاصة التلفازه هي هنايا، يعني في هذا ال face وال face الاخر. l'appartement جات شوكه شوكه، المساحة ديال 77 متر، 3 chambres، salon، séjour، deux salles de bain، cuisine و بالكون. هنا عندك la salle de bain ديال les invités، ديال الضياف، اللي كتجي كبيرة تبارك الله. وهنا 3 chambres، الاولى الثانية والثالثة les parentales، فيها حتى هي ال douche toilette. ال chambre الاولى هي هادي، finition عندك الصباغه ديال الخيال، قص فوق plafond، les spots، واللي بغى يزيد les LED تا هما يزيدهم. الفصاله فروجيه، هادي زوينة الصراحة. voilà، هادي ال chambre الثانية بلاصة التلفازه حتى هي. وهادي هي la cuisine. la cuisine راه تجي فيها واحد البركة زوينة هنايا، يعني شي salle à manger هنايا زوينة. la cuisine حيت جات كبيرة بزاف، كتجي équipée بالفران وال plaque و la hotte، وما هادو راكم كتشوفوا فيهم بلاكارات من الفوق، يعني من راس لراس، بلاصة ما كاين الصابون، بلاصة الثلاجة، بلاصة التلفازه هنا على حساب يعني مولين الدار كيبغيو يشقاو ويبقاو يتفرجوا، يعني هادشي صراحة مخدوم. هنا عندك البالكون، هادي هي البالكون بلاصة تشوفوا، ها هي الفوق. voilà، الحي نقي، الدنيا tranquille بزاف. بلاصة لان تليفون هي هادي، قلنا المساحة 77 متر. نعاودو نكرروا المعلومات، فيها 3 chambres، salon، séjour، deux salles de bain، cuisine، balcon. هادي هي ال chambre parentale اللي كتجيب ال douche toilette ديالها. وهنا بيت ناس بالبلاكار ديالو en face مع المسجد، يعني المسجد ها هو قريب جوج خطوات، عندك الجامع، تصلي الفجر، تصلي كلشي في الجامع ان شاء الله. تجزئه فيها المرافق الضرورية اللي هي حمام، مسجد، صيدلية، داكشي كامل كاين. lotissement الحمد، مدينة برشيد، طريق السوالم، الثمن 43 مليون سنتيم، 43 مليون سنتيم. وعندك الدعم، يعني عندك الدولة غتعطيك 7 المليون ديال الدعم، غتحيدها من 43، بحال غتخلص شي 36 مليون. هادشي اللي كاين الاخوان. كان معكم كريم بالعبدي، الرقم ديالي هو 0707 47 73 01. تهلاو ليا في روسكم.